هذا هو مفهوم صحيح الصيام. صومنا سر أكل إيه أدوبة الذي جل عليه الكتاب والسنة قلت القرآن في حديث نجوت لعلكم تتقون لك صومنتم صدار ربي سيدمكم لك صومنتم يونا ما ربسيت لك صومنتم يونا ما عمدت لا صومنا دبرتي أركا يوم نتي صومنا موسيقى يونا كيفتي Ega, nagarre wata kai nagarre gize somani di ate bobo onu rajufa jufa bo musika somana kamna anu rajufa badi badi somana di jufa ya ni be ha walla ni be akabatin garte bati ararama bati khairi bati khabaja kaisin tatini be لعلكم تتقون يا رب سبحانه وتعالى. ولهذا ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه حديث قرتي بخاري وديس أخرجه إمام البخاري وغيره عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وانجي رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه من لم يدع قول الزور والعمل به من لم يدع أبونا من ديه كيف نقول من لم يدع نمن ديه مال قول الزور جتش غرتي تشبو جتش ببدا والعمل به تجلبون من بيسين فليس لله حاجة ربنا حاجاتك تنقب في أن يدع دي سورة طعامه وشرابه نياتا دغاتي دي سورة ربي دنتاقب نياتو ما في دواتي قفا ديفتي سومنا يجو غنر ربي دنتاقب ماليون ديفني من لم يدع قول الزور وليس تقفل قول الزور يشمل مال ولكبته طب ليس من لم يدع قول الزور وقول الزور يشمل جميع أقوال المحرمة وان غرتي وفوان جتشوتا شريان حرام غوتي وفا جلسين انما همچو حرام غوتي نما صوبو بيتي غرغرتيرت ونكون خن اوريجينال ابد خاجايبات مال جتي غرتي غشي صوبو يجو نما ولي ديرو ادو سومنا قبدو قول الزور جلنك رجاج أبونا مرة بو أول الزور جلنك يشمل جميع أقوال المحرم يا جي أقوال المحرم جتشو تقرتي حرام جد والعمل به يجنو وهذا يشمل أيضا جميع الأعمال المحرمة دلقا وفدلقا قرتي حرام تاتي جلسيس والعمل به دلقا حرام تاتي وفيوتي دلقا تاتي وان شريان حرام قوتي جفنو بقول النيت ويامو صومنا جا إجيسا قال لك فهمتو الرملسا قال لك فما حركسا قال لك فما ميلسا قال لك فما غريسا قال لك فما مالتو أفرق afaan waan gasseenuu fi gabuleessu womaa siin gasseenuu qofaaf nyaatumaa fi dhugaatii qofa hin qabu. Galee mamnuu'a jechuudha. Waan takka hin dubbatiin obboleessoo quraana kee malee walaa nam tokko hin dubbatiin itti dhiisi. Dhiisi baatiin gartee baatiin araaramaati. Baatiin baatii khayriiti. باتي چرا غرتي اكان تفيدمو قبدورا تك لالا غرتي وراس جرو نچوفا غرچوفا خيني موراس كيس جرو ربي ابي خو انجو غرتي دعاء سومنا كان غرتي ني سومن نمو سومن نمبي نبي يا بوليس اذا ذوبا ولا عمل به وهذا يشمل جميع الأعمال وفدل قوان المحرمة حرامتات وقول الزور أيضا بخصوص اللسان قول الزور جنان بخصوص الدد كيسابو الربيع والعمل به بخصوص سائر الجوارح شفا فمن لم تصم جوارحه
نمنك آمنسان صومنين وان شريان رام بوترات آمنسان صومنين فليس لله حاجة ربنا جاتك القبو في أن يدع طعامه وشرابه يقول نياتا في قرتي دوغاتي دي لأنه لا يجي من وراء ذلك إلا الجوع ولا تشفى أجيبا مال ونين يركتو ديبو في قرتي بيلا في ديبو قف ونين قرتي أجرار تنافق آمني كي سومنو قبا إينام سومنو قبا أما سيقالي ونين أركتو ديبو في بيلا قفا سنجنبو كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه ابن خزيمة حديث ابن خزيمة وديس وإمام البيهقي وديس وغيرهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب سائل ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش حديث صحيح رب سائل ولم يسوم يبدو قال ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش सोमना सारा बेलो माफी देबू मले वाता कनर कर सोमना सारा बेला फी देबू को खान सलाउनी रफा देशिया खान सलाउनी रफा गुया ओ सोमनिन वला फजादू को एगे सुदी सलाते रिबती का बे मगरिबा खासा सलानी सा सुदी को भगवान मस्जिद दगे सलाता अच्छी बहुत एगे करते सुदी टिका बे जुनी नम्बे खासा जुरू asli namni khaasun jiru meenam tokko na khaasaa jaa tokko gartee ijoollee fagaadha fooddaa jiru gartee waan akka gartee mijiliif shiru kaamse mana kana cillim godhee fooddaa gintii gaadira mana cillim guutanii guyyaa rafaa olaa waliin ta'inadha guyyaa rafaan olinaadha guyyaa rafaa soomanuma kamii kun abbaa kiyya soomana kamii سلامني قويا كنت كنجير لقد كنا فراد كذا السلام عليكم يلا أتراب لي القويا رفاول يلا يقول كل كاترا قرانا كراته قويا نمسي خاص بدرته إيرتي مو غريب لو جاي جاي جبو زوري رتس لما يسا خاصو قدتا والار بير رخايتا أسري رتس خيه صلاة دي دي توي جبال هل كربا إذن رب سائل ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش ومن سارة بلا في ديبو صلاة جنا نخاسة جينا من نمتي مدان أنا انقلايت حديث قرتي الترغيب والترهيب كيف الباني سيبل إذا كثير من الناس ربود أنما يتظاهرون بمدار السائلين सोमन अजय सोमन करते रबुद्दान नमा करते ولكن حقيقة أمرهم ليسوا بسائمين करते وسومن تنجرني قال ليسوا بسائمين ولا ينالون جانجرته عن صومهم إلا الجوع والعطش صومنا سانيرا تيبو في ترجمة ربي صلى الله عليه وسلم لأنه يجعل لك سجرة قرر قال لك سجرة harkisa haram dalaga harkisa haram dalaga arramisa haram wali gurra chaola duba inama womanni jiyasan nami dalaga nama sena wan inni gadu tana inni salata kana wa hakada amma nabu adami akbar irra guddo irra mun gadi jande no amma der tajil di wannan yana to senu sanimi buana jenis seno kakete tisenen inshallah wali jebina kakete tisenen fana nu gode gode fana isa wai nu gode kata kata nu mani jama salur do female amma asbuja hak bismillah hangena kabaddu jabe faddu deadu
jabeeffadhu hanga san gartee seef godhadhu dhaggeeffadhu irraa barnoota fudhatan jee yaada inshallah waluma yaadachiisu fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin akkasumatti dabarraa ahkaama tufuudha inshallah ahkaama soomanaati biidhnillah